الصنابه. خلص وكله هيبقى عالطبيعة، كله هيبقى عالطبيعة، كله هيبقى عالطبيعة. ده الوبور ده ليك انت، والتلات حلل دول هات الورده، وان شاء الله يوم الصباحيه ربنا يقدرني واشتري لك نص كيلو لحمه. انت مش صاحبك سوقي. ايه؟ انت اخويا، قبل ما اقف جنبيك وانت عريس. تشرب شاي. يا ريت، احسن الشاي اللي عندنا سكه، طول النهار بنغلي التفل للزباين. تعال. ازيك يا عرفه؟ ازيك اخويا؟ وصلي صلي على النبي، صلي اللي ما يصلي يلف. انا ما رضيتش اجيب المرتبه قطن، جبتها سفنج.
سفنك قطاع سفنك. الواد راح كله شرح مش كده؟ ليلتنا عنب، خدها ورده اشربي. ايه ده؟ شربات؟ لا ده صبرت احمر عليه سفن عشان تبقى ليلتنا عنب. بين عليك عايز تدوخني. ما احنا هندوخ سوا بقى. بيلسع عايز يعرف. ماله؟ بيلسع. بيلسع؟ بلاش من اللي بيلسع ده. حلو بيلسع ده ورده. كله هيطلع على الطبيعه. ايه ده؟ ايه اللي وقع ده؟ ده عسكري السرير. عسكري السرير، احنا ليلتنا عمل. احنا عملنا ده ازاي عارف؟ مش عارف، انما هي كده لنا علب. زي ما اكون بدوق طعم الجواز لاول مره. يا اخويا منك يا ما تحت السعر دواهي قتلك شطار. مش كده؟ مبقاش بيلسع دلوقتي. ورد الورد عايزه. انت شفت الكنبه الاسطنبولي دي؟ الكنبه الاسطنبولي دي الشنطه بتاعتها بقى قطن مش سفنج. باين عليها متنجده قطن. مش كده؟ تيجي نشوف انه احسن القطن ولا السفنج؟ يا اختي تتهد بقى. حرام عليك الدعوه بقى برضه. ما تيجي قبل القطن نجرب الارض. حد الشرف عرفه ابو شويط؟ عبال الحبايب، اصل اتجوز يا سيدي لينك امبارح واكيد مريح له كام يوم. صباح الخير يا حنفي. خد يا حنفي، فين دلوقتي يا حنفي؟ عميد، عايز نروح مشوار سوا، انا خدام. لو كنت تخلي بالك من نفسك هتبقى كويس والقرش هيجري في ايدك، بس عايزك تكون طوع وخفيف. انا بس خايف من عرف بعد زهوة الجواز ما تخلص يعكسني. يا سيدي هنشوفه بعد الجواز يبقى حلها ربنا. انا خدام. خدي عشان خاطر يا سي عرف. لا خلاص شبعت يا ورده. اخ منك، هو انت بتشبع ابدا؟ من الأرض.